في صمت قاتل. كم من الأطفال أبرياء مثلي أنا قد قتلوا على مر السنين. أدعوكم لتوجيه انتباهكم الكامل إلى عزة. هذا الشعر كتبه نوشاد ندوي في بحر الرمل. فاعلات فاعلات فاعلون فاعلات فاعلات فاعلون في موسم القلب الكآبة تملأ ببكاء أطفال الفلسطيني هبوا وبصية مؤلمة تكتب حياة وحياة مثال طفولة العز الحياة كرمام أصباد كثيف في السماء دبابة الصهيونة تفشو الفلاة كم من ولود تبحث بلدانها كم من هنون تبحث أكبادها. يا ربنا أنزل سكينة حفظك أنزل عليهم رحمة من حرصك. طيور رزا لم ينم في عشها أسماك رزا لم ينم في حولها شهداؤنا في بسمة حميدة لا شك هذا آية لرياضك. يا ربنا أنت ترى فرعوننا بنجامين نتنياهو فرعون اهدنا يقتل الأولاد يستحيي النساء فلن يمل بشرب دماء الخراب فتبدع القيتة أصدقاءها بقبلة عميقة من قلبها. يا ربنا ندعوك ما يدعو الرسول وأنت قهار الفراعنة التراب. انصر وأعد أبا عبيدة فخرنا وكتائب قسام عز قلوبنا. إن لم تنصر اللهم هذه العصابة فلعلك لن تعبد بعزة. شكرا.
وسلم.